شوارب المناعي الاسم الحقيقي لهذه الحلوى الجافه اللي من بكري كانوا يعيطوا لها، وتقدروا تتاكدوا خاصة من جهة قسنطينه، سطيف، بسكره، الشرق الجزائري. وتقدروا ثاني تتاكدوا من المعلومة الناس اللي عندهم مانو يمه سقسوهم وردوا لي الخبر. دركا عيطوا له petits fours، صح ça fait partie des petits fours، حلويات جافة. نرجعوا للوصفه تاعنا. انا هنا استعملت deux douilles باش تشوفوا كاين العريضة والضيقه والفرق يبان الحلوة كي طيب. نجوزو للمقادير. عندنا 250 غرام مارغرين، شوية نتاع l'extrait de vanille، كاس غربع سكر ونخدموه مليح بال batteur. عندنا كاس غربع زيت، نفس الكيل كيما السكر. نحطو نصف كمية في الاول نتاع الزيت، نضربوهم ومن بعد نزيدو الحبة الاولى تاع البيض، ندخلوها مليح ونكملو الكمية تاع الزيت اللي بقات، نخدموها مليحة كريمة، وفي الاخير نكملو الحبة تاع البيض اللي بقات لنا. دركا نجوزو نديرو الفرينة. تحطي شوية فرينه، paquet تاع الخماره، تخدمي بال batteur وتبداي تضيفي بشوية فرينه. انا رفدت لي 3 كيسان ونص فرينه في 250 غرام نتاع المارغرين مع كاس غربع زيت. الفرينة ما نضيفوهاش في وقت واحد، نقعدو نضيفوها بشوية، وتقدري ثاني تخدمي بيدك. في الاول خدمنا بال batteur باش تجي الكريمة خفيفة، يتضاعف الحجم تاعها وتجي الحلوة تاعنا شابه. راكي تشوفي هنا مازال ما كملتش الكاس الثالث. العجينة لازم تقعد طرية ماشي يابسة. سمحوا لي انا كنت درت live نهار درت الحلوة هذه، استعملت la douille بلا la poche، معناتها اللي ما عندهاش la poche à douille تقدر غير بيدها تحط la douille هكا وتحط la pâte. بهذه الطريقة تشديها، تحطي كمية من العجينة، genre ترفدي حفنة تحطيها لداخل، و même temps الكف تاع اليد هو اللي تستعمليه comme une poche. سمحوا لي هذاك le passage انا كنت ما صورتوش على خاطرش كنت دايرة live. هنا راهي تبان لكم كيفاش شكلتهم. نحكموا في plateau، l'essentiel تسيي ديريهم كامل قيس واحد باش من بعد كي نلصقوهم genre يطيحوا كامل كيف كيف. هنا الحلوة طابت وجدت، نحكموا نلصقوهم بالمعجون نتاع المشماش ولا la gelée، ما تسخنيهاش تخليها باردة كيما اللي يتباعوا برا. والشوكولا 100 غرام كفاتني باش درت كامل les petits fours هذوما، يسمى une tablette chocolat suffisante. سامحوني تعطلت باش حطيت الوصفة، ما نقولكم ربي لاقينا ان شاء الله في ساعة الخير. سلام.